شركة مستشار، شركة بريطانيه، ولكن حنا جينا باش نحلوا بير ديالنا في المغرب ونلونسيو ال projet ديالنا مع علي بابا. شراكة علي بابا من اكبر plateformes في العالم ديال التصدير وديال المبيعات في اطار ال B2B. حنايا فرحانين بزاف، اليوم جينا خدينا الفرصة ديال السيام اللي هي معرض عالمي باش نديروا l'annonce ديال هاد الشراكة ديالنا مع علي بابا. اليوم حنا عندنا هدف كبارين اللي بغينا نحققوهم بالنسبة لتصدير المنتج المغربي. الهدف ديالنا انه المنتج المغربي يتنافس منتجات عالمي ونتنافسوا مع بلدان في ال international market، في الاسواق العالمي بالمنتج المغربي. وعلي بابا كيعطينا هذه الفرصة باش المصدرين في المغرب يتنافسوا ويكونوا عندهم زبناء و clients في احياء العالم. حنا عندنا في ال vision ديالنا بغينا نخدموا حتى مع الاطار ديال التعاونيات، فرصة كبيرة للتعاونيات يلونسيو في ال plateforme علي بابا ويحطوا المنتجات ديالهم في ال plateforme علي بابا ويربحوا clients في جميع احياء العالم. وحنا فرحانين و we are very confident بان تايقين بان غادي ننجحوا ان شاء الله في هذا ال projet. في العام الاول ان شاء الله حنا عندنا في ال vision ديالنا بان في الرؤية ديالنا غادي نديروا 100 مليون دولار في التصدير، زائد من in addition to شنو كاين دابا في ال marché. في العام الثالث بغينا نوصلوا ان شاء الله ل 500 مليون دولار، وفي العام الخامس ان شاء الله بغينا نوصلوا ل 1 بليون دولار ان شاء الله، بالدعم ال institutional partners اللي كاينين في البلاد، وان شاء الله برؤية جلاله الملك حفظه الله. هذه ال vision ديالنا.